السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولقد آتينا داود وسليمان علما. الله. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. ما شاء الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد لله. الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. ما شاء الله. أهديك الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. سبحان الله سبحان الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما.
شاء الله. بارك الله، بارك الله في صوتك. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت النمل ما شاء الله बहुत खूब حتى إذا أتوا على واد النمل قالت النملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. नारे तकबीर असमत कुरान असमत कुरान माशाअल्लाह माशाअल्लाह لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا اللهم زد وزد ما شاء الله. اللهم زد وزد. الله لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. ما شاء الله. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. ما شاء الله. बहुत खूब. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء إني
امرأة تملكهم عصمت قرآن، شان قرآن. وجدتك وقومك يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. وجدتك وقومك يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات
الله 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 لا إله إلا هو رب العرش العظيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله. صدق الله